السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير صحيحه. اليوم جيناكم بفيديو جديد ان شاء الله. قدم لكم هذا الفيديو غادي نعطيو تحيه خاصه لبنت الدار اللي كتعاوننا كتشوف لنا الفيديوهات عندها في القناه ديالها وكتشجعنا، وكنشكروا بنتها نورهان اللي كتبع معنا حتى هي. ومرحبا بكم دابا على بركه الله. عندي بالنسبه غنبدا لكم بالكومبي ان شاء الله، لان اليوم غتكون واحد الحلقه فيها بزاف الموديلات، ماشي تخصص حاجه واحده. غنبداو بهاد الكومبي ان شاء الله. هذا 50 درهم بوحدو، اللي ب 50 درهم كله لاطوال رقيق، فيها تصديفات حتى لهنا نازلين. عنده هذيك كتقدري تقلبيها هكا ودير هنا بتيت بغوش، تشدي هكا بغيتي تسديها هكا كتدي هكا اللي بغيتي. باش ديري اون بتيت سانتور هنا كديريها. لي مونش كيجيو 3 كار مقطن 100% في هاد لي بوش، وهنا كيجي مجموع. هذا 50 درهم. كاين هذا لاطاي ديالتو 38 40. كاين هذا الكومبين هذا في النوار. هادو غير الدريات اللي رقاق هما اللي عندهم الطاي، لان كاين ها السمول والميديوم. هذا حتى هو الكتيفه طايحين، ها هو. هذا موسلين وما كيبينش، فيه سنيسلا انشان هنايا اللور، الكول ديكولتي هكا شويه. هذا كيديروا 100 درهم كلهم. هاد لي كومبي اللي غنوريكم لكم الا هذا بوحدو اللي ب 50 درهم، وهادو كلهم فيهم بياسه بياسه. كاين هذا خيط فيلافيل كمان، فيه بلاصه ديال السمطه هنايا، صديفه القدام باش ديري امتى تسانتور كديري هادي، والجويبات دائما كاينين القدام. حتى هي لاطاي ديالتو اس، دائما 800 درهم. ولا عجبتو شي حاجه سكرينيها وصيفطها لي في 0661 57 24 97. كاين هذا تا هو اس، كيجي صوتي سون مونش. لو لان هذا رقيق، فيه الزيتي، هذا اللون ديالو باش تشوفوا اللون القهوه اللي قلتلك كيبانش ليهم بزاف من بعد. الزيتي بالنوار، الزيتي بكري فونسي. كاين هاد النوار كيتلبس بيستي ساتان دو سوا، تا هو لاطاي ديالو سمول، فيه جوج جويبات هنايا. كتقدري ديري شي سميطه هنا لقدام، الا بغيتي ديري هنا السماطينه كتركبيهم ليه. تا هو لاطاي ديالو اس ام اكس، اما سمول ولا ميديوم بحال بحال. كاين هذا كيجي زوين بزاف، كيجي لارج من التحت، وعنده هادي كتعقد هنا في العنق. تا هو كيجي بيستي، وتحت كيجي بوفونت، فيه لوينات زوينين. ديالو في المارون فونسي. تا هو كاين هذا في النوار، في انشان هنا في الجنب، دو بوش قدام. هذا قطن كيجيب هاد السميطات. هذا تا هو لاطاي سمول 800 درهم. وعنده هنايا لتحت بغيتي تغديه بات ديف كتخليه محلول، بغيتي تجمعيه كتجمعيه بهاد لاصي هذا. دابا غنمشيو للكسيوات. عندي هاد لا بلونش هادي وحده اللي كاينه حتى هي ميديوم، كتقدر تلبس سمول ولا ميديوم. عندها الفتيحات هنا في اليدين، فيها هاد لاشين هنايا بالكمام، كتجي طويله حتى لتحت، حتى هي 100 درهم. كاينه هادي هذا الدوفون قدام اللور كاين الدونتيل. هذا اللور ها هو كتجي هنايا مقوه من التحت، وفيها الدوبلو لتحت ديالها. ها هي حتى هي 100 درهم.
شوف ديالها فيلافيل باردة. كاينه هادي كتقدر دير لها سميطه ولا تلبسيها هكا عريضه، هادي كتلبس حتى هما 44 يلبسوها. ها هي حيت عندها لاستيك هنا الفوق كيتشتيها، وعندها هاد السميطه دابا الصهد، وتشوف ديالها بارد حتى هي 100 درهم. دائما الا عجبتو شي حاجه اسكرينيها وصيفطها لنا في 0661 57 24 97. كاينه هادي كتجي قساوه فيها دو بوش هنايا، ها هما جويبات فيها تصريفات هنا قدام وبالسميطات. عندها هاد اللور هذا فيه كيتيها حسب لاطاي. هادي تلبس حتى ل 40 حتى هي 100 درهم. كاين هادي في نوار، شوف فيلافيل باردة وفيها الدوبلو ديالها من الداخل، ها هو سون مونش. لاطاي ديالها 38. المهم 38 اللي غيلبسو اليوم هاد الكسيوات كلهم زوينين. كتجي شويه نازله على الركبه، هاهي مع شي صنيديله ولا هذا. دابا الصيف خاصها شي حاجه اللي تكون خفيفه. كاينه هادي القدام ديالها كريب، وعندها هنايا تريكو ديال القطن في لي مونش وفي الظهر، وفيها واحد الشبيكه هنايا في لي مونش هنايا كتلبس شويه سبور، وعندها لتحت هاد الشبيكه هنايا ها هي ديال الدوبلو تحتاني هو اللي طويل بحال لابسه دو بياس. هادي 100 درهم ولاطاي ديالها 40. كاينه هاد الكسيوه هادي كتجي فيها شويه نازله على الركبه، الصوم بارد قطن 100%. لا مارك ديالها ها هي، عندها هاد الكول هكايا كول شميزي. لاطاي ديالها 40. الثمن دائما 100 درهم الا الاولاد اللي قلنا اللي خفيف. كاينه هادي لي مونش عندها 3 كار، فيها هاد لي بلي هنايا باش ما كتبينش الفونط. هي كتجي حد الركبه مع الصنيديله كتجي زوينه، حتى مع الطالون غتجي زوينه اللبسه ديالها. خصك ما يزوقش كسوا هاد الكسيوات باش كيبانو زوينين. ودابا غادي ندوزو لي شوميز ان شاء الله. دابا غادي ندوزو للسواد. كاين هذا كيجي ستيل باغا في الزيتي، كيجي شويه صوتي ومكيجيش طويل. فيه هاد السنيسله هنا نشان بوش هنا، كاين هنا بوش وعاد هادو اللي هنا، وعاد هاد جوج اللور. ولاطاي ديالتو 38. كاين هذا كيتلبس لارج فيه بياسه وحده تا هو، لاطاي ديالتو ال 40. فيه جوج جويبات هنا قدام، كيجي اونط من التحت لارج. الارض ديالو بلو مارين وفيه دوك لي موتيف بالبوردو وغوز فيشي. كاين هادو اللي لبسهم كيجيو قدو لان كيتيرا هذا كيجي طايح، فيه 3 الوان. دائما الثمن 100 درهم سواد. في هاد اللون لو بترول، كاين هاد الكري كلير وفيهم طول بزاف البنات واخا يكونوا طوال راه كيلبس من 38 حتى ل 44 46. كاين هاد البيج هذا كيتسموش هادو. كاين هذا ساتان دو سوا كيتلبس لارج، بقاو فيه جوج بياسات كيلبس السمول والميديوم. هذا كيتلبس اون، عنده هاد لاستيك من هنا كيجي لتحت كيجي عريض. دابا الصيف هادشي اللي خاص مع لي ديباردور. فيه الكحل وفيه هاد الغوز فيشيا. هاد الغوز فيشيا فيه من سمول حتى الاكس لارج. هاد تقدر دير مع انتي شورت في البيض، شوميز في البيض، ديباردور اللي بغيتي، ماشي عطا الله ماشي تلبس.
ها هو بحال دابا. ها هو بغيت شي حاجه طويله ديرها معاه، عندي باغدر سون مونش اللي بغيتي، كتجي لبسه ساهله. دائما فكركم بالثمن راه 100 مسؤول. كاين هذا تا هو واحد اللي كاين، ها هو غديرو بلونوي، شوف ديالو بارد فيلافيل، كيلبس 44 42 44. دائما اللي عجبتو شي حاجه يسكريني ويصيفط لي في واتساب 0661 57 24 97. المحل كيتواجد في المدينه القديمه باب مراكش السمار، وحاليا دابا سادين، واللي بغى شي حاجه كنليفيو ليه في كازا، وخارج كازا كنصيفطو في امانه. كاين عندنا ديال الاولى، هذا البياسه اللي كاينه لا طاي 36، ها هو كيتلبس لارج وكيجي قصير، تا هو 100 درهم لا طاي اس. وهذا عندي لا شوميز ديالو ديال 50 درهم، الا بغا اللي بغا هذا نعطيه لا شوميز اللي غتجي معاه مزيانه اللي 3 كار. بالنسبه لي شوميز عندي هذه طويله، لا طاي ديالها 40 42، ها هي كتلبس ستيكسوا. كاينه هذه فيلافيل بالكمام، كتجي حتى للركبه، تقدر تلبس غوب. كاين ان شوميز البنات اللي دايرين الفولا، عندها هذه هنا. بالنسبه للبحر كتلبس بوحدها بلون كاسي، لا طاي ديالها 42 40، الموديل ديالها هو لارج. كاين هذه موسلين شوميز، كتقدر تلبسيها مونش، ولا كتطلعي هاد لاستيك هذا كتلبس 3 كار. وعندها هاد الفيفات هنا كتلبس لارج مع بونطالون طاي اوت. عندها تصديفات هنا اللور، هما كتجي عريضه، لا طاي ديالها 40 حتى 42 تلبسها. دائما راه الثمن 50 درهم. كاينه هذه كتجي قصيوه وعندها كتاف عريانين، هما فيها البوند اللي مجموعه، وهنا كله محلول في الكتف، والكتف الاخر تا هو محلول. كتجي في هي كتجي بحال الفراشه، الطاي ديالها سمول. دائما راه الثمن 100 درهم، هاد الحلقه كلها 100 درهم الا داك الاولاني اللي ب50. كاينه هادي عندها هاد لي مونش بهاد الدونتيل هذا، وعندها تصديفات غير 3 هنا قطن، وعندها هنايا دونتيل وفي هاد الجهه. الطاي ديالها 38. كاينه هادي كريب تا هي، عندها اليدين فيهم هاد الكروازي عريانين، هما غير النص جيت كتف، وهنا بحال بحال. تا هي الطاي ديالها سمول والميديوم، كاين فيها جوج طايات، هادي اس ام. كاينه هادي تا هي كريب، عندها هاد العيبات هنا، عندها ديال كتعقل بحال بابيون، كتجي كولفي، عندها تصديفات هنا القصير واللور عندها طويل. لاطاي ديالها 38 40. كاين هاد النوار حتى هي موسلين غليظ، في هاد بغيتي دير الكرافات هنايا، عندها 4 بوطون هنا، ما محلوله حتى لتحت،
لا مارك ديالتها هي الطاي ديالتها 42. دائما الثمن 100 درهم. كاين هاد لا بلو هادي بلو غوا الطاي ديالتها 40 كتلبس 38 40. هادي كخصك ديباردور لأنها كتبين عندها هاد الديزاين هنا القدام فيها هاد اللعيبات هنا خارج منهم هذا ومعقوده هناك بحال بابيون هاهي وبالكمام. تقدر ديرها ان ديباردور لتحت بيض ولا اي لون باش تجي لبسه زوينه. كاين هاد الغوز هذا الطاي ديالها 38 هادي كاينه هادي موسلين كاينه في هاد الشبيكه هنا يدين كتجي نازله حتى لتحت ها هي فيها تصديف اللور. الطاي ديالها 40 وعندها هاد الديزاين هكا بحال الفريفات بنا دايرين بها. لا كولور ديالها بلو مارين. كاين هاد الموديل هادي سون مونش عندها هاد الفريفات هكا هابطين دائما هادي باش كدار بابيون هنايا كرافات فيها افتتاحات. الطاي ديالها 38 40. كاين هادي ها هي فيها التصديفات ديالها بحال فيهم الحجيرات حتى لتحت حتى اليدين. الطاي ديالها 40 حتى لا كولور فيها زوينه. فيها جوج طايات 38 و 40. عندي هاد الزيتيه هادي تقدر تسديها تلبسها ان شوميز هادي سبور. تقدر دير غير اون فيست افيك ان ديباردور كتجي مزيانه وكتجي شويه عريضه. فيها دو بوش قدام هكا فيها هاد لي موتيف هنايا شوف ديالها بها طونسيل هادي الثمن ديالها 100 درهم. فيها هاد لي بوطوني هكا حديد حاس هما. الطاي ديالها 38. وغنختمو بهادي كتجي ستيل غوب ولا وبالنسبه لبنادم تقدر تلبسها غوب بوحدها. فيها الديزاين هذا ديال الحجر في كل في ديالها في الفي وعندها هاد الحزام هنايا وتقدر تضربي الحزام اللور. كاينه هادي ديالها كلها قطن الكمام ديالها لي ترونسبارون هما شبيكه رقيقه. هادي كتلبس كسيوه بالنسبه اللي دايره الزيت تقدر تلبسها او مع بونطالون باش تجي طويله شويه حيت هادي كتجي حدا الكرة. ثمنها دائما 100 درهم. تا لارج تقدر تلبس الميديوم لارج اكس لارج لان الثوب ديالها كيتيري ها الثوب ديالها كيتشبك ولتحت كتجي غادا وكتعرض يعني ما غاديش تلقاو فيها مشكل في اللبس ديالها. كاين هاد الكاش مايو كاين فيه البونطالون ديالو كيجي هدايا فيه مجموع من التحت تقدر تلبسيه بونطاكور. كاين ترونسبارون وكاين الفوق ديالو ها هو. هادي مولات السمول والميديوم هما اللي غادي ياخدوها. اس ام كيجي كاش مايو زوين الثمن ديالو هادي 50 درهم وهادي 50 درهم يعني اللبسه 100 درهم. وكاين هاد الكسيوات هادو
صحابات الفولاغ يلبسوهم اور لان مع فيما هاد لي بلي هنا ما كيبينو لا فونطخ لا حتى شي حاجه. دابا هادي دايرينها انا ميديوم، شوفي قداش ها هي. واللي بغات تلبسها كسيوه كتلبسها كسيوه. بالنسبه لي مونش عندها هذا كديرها دومي مونش لا بغيتي طلعيهم، بغيت تلبسيها كمام غتلبسيها كمام. كاين فيها هاد اللون كحل بلي موتيف بلي كولور فيهم الزيتي البلون كاسي بزاف لي كولور غديرها كحله. وكاينه هاد اللون هادي اللي جايه الكراميل جايه موطارد فيها البلو مارين فيها بزاف لي كولور. بالنسبه لي طايفه من سمول حتى الاكس لارج، والاكس لارج كتلبس فيها 46 والثمن دائما كيبقى ب 100 درهم. وهكا غنكونوا جينا للاخر ديال الحلقه ان شاء الله. كنتمنى تكون عجباتكم وديما بارطاج وجيم الى عجبكم المحتوى ديال هادشي اللي درنا. ولا ما عجبكمش ماشي مشكل سمحوا لينا، وهذا اللي كاين. وتحيه عاوتاني البنت الدار دائما تحيه ليها. الله يعاون.